ايه ده بجد؟ ايه المهزله دي؟ رايحين تكرموا لعيبه الزمالك في حفله دير جيست، ولا مش عارف جوائز دير جيست؟ ايه العبط ده؟ ايه ده بجد يعني؟ ايه المهزله دي؟ هي لعيبه الزمالك دي عملت ايه عشان تكرمها يعني، ولا عشان تديها جايزه، ولا؟ انا مش فاهم، دي لعيبه واخده مركز ثالث. انا مش فاهم يعني ايه ده. انت بتكرمهم على اي اساس؟ انا ما عنديش مشكله لعيبه الزمالك تتكرم، بس لما يكونوا عملوا حاجه. ايه اللي هم عملوه يعني؟ ما عملوش اي حاجه اصلا الموسم اللي فات، رايحين مش عارفين حتى يوصلوا بطوله افريقيا. يعني انا مش فاهم بصراحه، وانتوا بتكافئوا الفشل؟ يعني يا عم الجايزه دي اللي يستحقها ياخدها، لكن انت بتجامل ليه؟ يعني انت بتجامل ليه؟ لعيبه معلش يعني ما خدتش اي حاجه ولا عملت اي حاجه ولا راحت بطوله افريقيا. انا مش فاهم، انت رايح تكرمهم؟ ايه ده بجد والله؟ يعني مش فاهم ايه يعني. ليه جو المجاملات ده يعني؟ مش فاهم. ما ممكن يا عم لعيب يكون في نادي تاني وياخدها، هو احق بيها. لكن واحد واخد مركز عاشر تديله جايزة؟ ايه التفاهة دي؟